السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوتي وأحبائي، أسعد الله مساءكم بكل خير وبكل ما تتمنون. هنا من داخل المملكة المغربية، هنا وبالتحديد من مدينة المحمدية، في ظل الظروف والتحديات التي تواجهها مدن شمال وغرب المملكة المغربية، مثل مدينة القصر الكبير، مدينة سيدي قاسم، ومدينة القنيطرة ومكناس وغيرها من المدن. ولكن بإحدى الأقاليم التابعة لعمالة مدينة القنيطرة، سيدة من سيدات مدينة القنيطرة تحتفل بعقيقة مولودتها، وذلك في مخيمات الإيواء والتي تحتضن هؤلاء أهل مدينة القنيطرة. وفي ظل الظروف والتحديات كان الاحتفال بمثابة احتفال وعقيقة تفرح الجميع بمدينة القنيطرة. تعالوا شوفوا أحداث العقيقة وتصريحات السيدة الفاضلة إحدى سيدات مدينة القنيطرة بإحدى مخيمات الإيواء عن شعورها وسعادتها اتجاه طبعا معاونة ومساعدة ليها أهل مدينة القنيطرة والذي تحتضنهم المخيمات الإيوائية في ظل الظروف القاسية التي يواجهها أهل المدينة. اتفضلوا معايا شوفوا الفيديو والتصريحات ويا رب يعجبكم. اتفضلوا معايا. نشكركم على هذه المعاونه اللي عاونتونا، الله ينصر سيدنا والله يخليكم. شكرا بزاف بزاف على هذا العوين اللي عاونتونا، الله يجازيكم بخير وشكرا. والحمد لله لا صعيب ولكن الحمد لله كنشكروا ربي والحمد لله. واخا دازت عليا الخلعه ودازت عليا هذا، شكرا بزاف بزاف على هذه المعاونه اللي عاونتونا. واعره صعيبه ولكن الحمد لله لقيت الناس اللي عاونوني وجات l'ambulance داتني، الحمد لله. جاو عتقوني دغيا وداوني للطبيب. حنا جينا باش نباركوا لهاد السيده اللي ولدت في هاد الظروف، الحمد لله على سلامتها ومبروك علينا تسنين. حنا الغرباويين كاملين زادت عندنا بنيته، حيت هاد البنيته ماشي ديالها بوحدها، ديالنا كاملين، ديال المغاربه كاملين. كنتمناو ليها الصحه والسلامه يا ربي. وهاد المبادره اللي جينا حنا بامر ديال السيد العامل ديال القنيطره، حتى هو راه مصيفط ليها التبريك ديالها وكيبارك ليك سيد العامل وكيقول لك الله يجعل كل شيء مبارك مسعود وتربى في حضنك ان شاء الله الرحمن الرحيم. وما تنسيش راها الله بنتنا ينصر هذه سيد العام، الله ينصر يا ربي امين. ومن هذا المنبر ديما فين ما كتكون شي هذا خاصنا نقولوا عاش الملك والله ينصر سيدنا اللي هاد التوجيهات ديالو وهاد الاعتصامات ديالو وهاد البرنامج ديالو ديال هاد المبادره ديال الفيضان كانت في احسن الظروف. حنا سبقنا العالم، حنا المغاربه سبقنا العالم بالارشادات ديال سيدنا وبالارشادات ديال المغاربه اللي كيديروا يد في يد، والحمد لله. الله يجعلنا ديما نكونوا مجامعين ومجتمعين في الحاجه الزوينه يا.